حال البلد ضاغط خلك تحوم وتلف، حكم الغدر دايما راميك في موقف. حال البلد ضاغط خلك تحوم وتلف، حكم الغدر دايما راميك في موقف. صدقنا قولك يا أخي الزاكي ما تحلف، صدقنا قولك يا أخي الزاكي ما تحلف. الزاكي يا مسكين زيك كتار ضايعين يوم الفرج راجين، والدنيا يوم تنصف. الزاكي يا مسكين زيك كتار ضايعين يوم الفرج راجين، والدنيا يوم تنصف. الزاكي يا ماله الزاكي في موقف. الحلقة برعاية الطيب مدقرسي للأرقام المميزة. الله يبقى سماحة. رينجو هنا الخارج ده تبيعه ولا هنا؟ رينجو مش فين الخارج انت؟ بس ما كان دي العروسة اللي هنا. انا عارف عليك انا ما لقيتها في الاسبوع ده. انت يا خالد لاعب سرباك كل مرة القاك وراي، دي مني دي؟ زعلنا انا هذول ساكن معاهم انا. الله يحرجك يا المحرج، تحريج لك عريس. شرفتونا والله. تعالي يا فريدة. فريدة مني؟ احنا جينا غلط يا اخوي. كيف غلط؟ البنت اللي في الفيس اسمها زهرة البنفسج. زهرة البنفسج ياها فريدة ذاتها. نبلها الصفاح. طبعا أنا أمها وأبونا متوفي. الفاتحة. عقدته؟ لا ابوها مات. أسي العريس وينو فيكم؟ الشخص الضعيف الزاكي بتعلب. طيب شغال شنو يا الزاكي؟ انا شغال في محل صحي. ما شاء الله عندك مركز صحي، يعني شغال دكتور ولا فحيص؟ لا محل صحي، محل صحي يعني. محل صحي يعني شنو؟ لا محل يعني بيجي فوق الناس تعبانين وبيرتاحوا. يعني عنبر؟ لا ما عنبر، لا بيجينا فوق ناس يعني ممسكين ومذهلين. برضو فهمتك يعني شنو؟ يا اختي انا بكلمك من الاخر، انا عندي محل اطبخانات. يعني انا هسه اطلع الشارع يقول لي مرة بتاع الحمام؟ لا ما حمامات، اطبخانات. خير الحمام والله. يا سمحة قلت شنو؟ لا والله انا ذاتي مهري غالي. كم يعني؟ 50 مليار. هو خارب جاي تلوغت 50 مليار؟ خليك يا اختي. وانت يا راجل ميت مهرك كم؟ رينجو جيب المازون. الزاكي يا مسكين زيك كتار ضايعين يوم الفرج راجين، والدنيا يوم تنصف. الزاكي يا مسكين زيك كتار ضايعين يوم الفرج راجين، والدنيا يوم تنصف. الزاكي يا ماله الزاكي في موقف.